السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحة بخير؟ ياك بخير؟ ناشطين شي شويه؟ كلشي مزيان؟ اليوم جيناكم عاوتاني في فيديو جديد. ان شاء الله غادي نقدو واحد اكله صحية ومفيدة للدجاج ان شاء الله باذن الله. بسم الله، على بركة الله. هذه شوية ديال الحوت غادي نشويوها وغادي نزيدوها شوية ديال الشلاضه ان شاء الله، غادي تكون صحية باذن الله. انا خوتي شوية قريبه توجد هنا. مرحبا بكم وغادي يعجبكم ان شاء الله الفيديو بزاف بزاف، وديروا لنا شي تعليق زينين ومرحبا بكم. انتم عائلتي، الله يحفظكم. شكرا بزاف على الدعم ديالكم، وشكرا بزاف اخوتي على التفاعل اللي كتفاعلوا معنا. احنا اخوتي احنا جنا شوية، هي وجدات الشوايه ديال الدجاج ديالنا ديال الفريكسات، هي وجدات. مرحبا بكم، كملوا معنا الفيديو. انتم بسم الله، بغينا نبداو بهذا المعدنوس. هذا المعدنوس ها هو عزلته. مرحبا بكم اخوتي، كملوا معنا الفيديو حتى الاخر. غادي نقادو واحد الشلاضه تكون زوينة بزاف الدجاج وغادي تعجبكم، وغادي تردوا عليا الاخبار الناس اللي كيربيو الدجاج. هذا معدنوس، هذا سخون، داكشي علاش كنديرو الدجاج. وما القزبر راه هو بقى تما. هانتوما اخوتي، هانتوما هي. انا خوتي انا هذه التومه حتى هي راه سخونة، راه بلا ما نعاود لكم كتعاون الدجاج بزاف في البيض، وكتحارب الامراض ديال الدجاج. انا هذه قرعه خوتي. الناس اللي كيربيو الدجاج راه غادي يفهموني. انا انتم اخوتي، انتم كتشوفوا كل شيء بعينكم. الناس اللي كيقولوا المحتوى عيان غادي يعجبكم مازال المحتوى ان شاء الله، لانه كاين الناس اللي ما بغاوش كاع تحرك، ايوا تشجعوك وما كيقولوا لك راه محتوى عيان. كتسناو زعما نسلتو حوايجنا حنا في الفيديوهات، لا ما نقدوش، وحنا ماشي قاعدتنا هذيك. باش هذاك الفيديو اللي كتقول واحد الاخت البارح المحتوى عيان، راه داك الفيديو عيبنا فيه صحاب برجوتي اللي هما غادي يعجبكم هذا الفيديو. دابا تشوفوا هذا الشلاضه هذه اللي كنقادو للدجاج ديالنا، دابا تشوفوا واش تعجبكم ولا ما تعجبكمش. هانتوما اخوتي، هنا كملنا الطماطم. بسم الله. بسم الله. نبداو في البصله. هاد البصله هادي هي علاش كيدور الفيديو كامل. هاد البصله هادي اللي راه كتعاون الدجاج في هاد وقت البرد، كتعاونو بزاف، كتحارب داك المرض اللي كيكون في وقت البرد. راكم عارفين البصله بحال بلا ما نقول لكم، اللي قال اكشواني كنوان. هانتوما اخوتي، ها مرحبا بكم، تبعوا الفيديو حتى الاخر وغادي يعجبكم الفيديو ان شاء الله باذن الله بزاف. هنا احنا كملنا الخضرة. رانا السرديلات دابا. السرديلات هما هادو، راه بلا ما تسولوني راكم عارفين الحوت كي داير، وغادي تشوفوا الدجاج كيف يدير عليه. هانا خوتي، هانا ها. هانتوما شفتوا الشلاضه ديال الدجاجات ديالي. على بركة الله نمشيو نديوها للدجاج، راه مازال ما عطيناهم والو هاد الصباح. هذه غليظة شوية بما نقشروها مزيان باش تكون سهلة على الدجاجات. احنا خوتي جينا عند الدجاج، حنا جلنا ليهم الاكلة ديالهم. ها هي هانتوما كتشوفوا كلشي. هادشي هذا راه ما يخليوش فيه شي حاجة، حيت خليتهم من الصباح ما عطيتهم والو على ود باش نعطيهم هاد الشلاضه هادي. والماء، هاد الماء هذا درت فيه الزعتر والقرنفل، ها هو. بسم الله على الرب، بسم الله. هانتوما هنا كتشوفوا الزعتر والقرنفل كاين لتحت. هنا خوتي، هاد الماء دروكا ما غاديش نبدلو ليهم حتى يكملوه، كيعاون في البيض بزاف. ها حنا خوتي رجعنا، واحد السيد دق علينا وحنا بغينا نوريكم البيض. جيبي هذاك هو الاولى، جيبي نوريكم النسبة ديال البيض. البيض ديال البارح ها هو، ها فين كيبيضوا. اسمحي لي آية بلاتي، ها انت ردي ليهم وحده، خلي ليهم وحده، خلي ليهم هذيك علاش كيبيضوا. ها هي جابنيتي لهاد العش الاخر حتى هو نوريهم المشاهدين. ها هو العش الاخر، هاد البيض هذا ديال البارح هذا ما جمعناش. ها هو خوتي، جمعي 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 بنيتي جمعي. الدجاج ديالنا كيبيضوا لينا تحت ال parabole. يلا راه وري المشاهدين، وريهم هذاك البيض بنيتي، وريهم. ها البيض تاع الدجاجي. ايه يلا bye bye، بارك الله عليكم. شي تعليقات زوينين وتهلاو في راسكم اخوتي.